وطبعا ممكن الإنسان عادي غير الأنبياء والرسل والكتاب الكتاب المقدس يكون عنده نوع من الاستنارة الروحية اللي تخلي فيه إعلان. بس أرجوكم تكونوا حريصين جدا في الحتة دي. ليه؟ لأن احنا لقباط شطار قوي إن احنا نأله البشر، وابونا ده عنده شفافية، والأخت دي مرجرجس بيجيلها، وواحد ينزل لك فيديوهات بيتكلم على العذراء ليل نهار، ومنهم كتير مرضى نفسيين، ومنهم كتير مرضى نفسيين، ومنهم كتير مرضى نفسيين. فما تمشوش وراه، انتوا ناس عاقلين ومتعلمين وروحانيين. يعني مش بننكر ان في اعلان الهي. البابا كرولوس مثلا ده باين سيرته ووضعه يخلينا نطمن الراجل ده مش بيخدعنا. عايز ابقى زي البابا كرولوس، فتلاقي مثلا حد يقول له يا ابونا صلي لنا عشان احنا متجوزين بقالنا 10 سنين ما خلفناش. لا في بطنك ولد. بعد 10 سنين تانيين يجي يقولوا لي احنا من 10 سنين ابونا قال لنا احنا عندنا عشاء من ربنا يحققها. ليه ادعي حاجه مش عندي؟ والعجيب اللي بيعمل كده الناس تلف وتروح له تاني وهم مكتشفين انه ما عملش حاجه بس عندهم امل. خليكوا راسين وعقلين. محدش يدعي ومحدش يتخذ هذا الموقف ولا يجري ورا حد بيدعي ان عنده اعلان الهي.